اليمين يامال صاحب ال 16 عام لعب لبرشلونة وهو عنده 15 عام. هل اليمين يامال عنده 16 عام ولا برشلونة زيفت عمره وهو عنده 19 عام؟ ظلموا لامين جمال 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 يا له من لامين ويا له من جمال يا له من لامين ويا له من جمال جمال الغزال جميل جمال فعلا جميل جمال على وزن الأغنية. قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش تصلي على النبي واشترك في القناة. قصة الطفل المغربي أمين جمال وتنطق بالأسبانية لامين يامال، من أب مغربي وأم من غينيا الاستوائية. هاجروا إلى أسبانيا وكانوا يعيشون في حي فقير جدا. صدفة جمعته صورة مع اللاعب ليونيل ميسي. ما هي القصة وراء هذه الصورة؟ هناك تقاليد في برشلونة بيختاروا 10 أسر فقيرة جدا. شاء القدر إن ليونيل ميسي ياخذ الصورة مع الأمين جمال لما كان طفل صغير وقتها، وبعدها يأخذوا هذه الصور ويدوها لمجلات، وعائد هذه الصور ترجع لمساعدة هذه الأسر الفقيرة. لامين جمال اليوم هو أصغر لاعب في تاريخ أوروبا، وأصغر لاعب يسجل في نصف نهائي كأس أوروبا، وبلغت قيمته التسويقية أكثر من 200 مليون دولار. الجميل في الأمين جمال إن عمره فقط 16 سنة، وبعد يومين راح يصبح 17. والجميل أيضا في هذا اللاعب إنه بيدرس في ألمانيا ونجح في الثانوية. نموذج لأي مهاجر يتمنى إن ابنه يكون مثل الأمين جمال. الأمين جمع بين الدراسة والرياضة. وإيه هي قصة تزييف العمر الأمين جمال؟ في كلام انتشر في الفترة الأخيرة إنه مزور وده مش سنه الحقيقي. طبعا أنا أول ما سمعت الكلام ده ما صدقتش، اليمان وشه صغير ومبين إن عنده 16 سنة. لكن الأثار الجدل إن صحيفة سبورت الكتالونية كانت منزلة خبر بتمدح فيه اليمين يامال وإنه عنده 10 سنين بس ومن أهم مواهب البرصة. المشكلة إن يامال كان لابس تيشيرت برشلونة موسم 2015-2016 وإحنا دلوقتي في 2024، يعني بحسبة بسيطة كده هو المفروض يكون عنده دلوقتي 18 سنة على الأقل مش 16. طبعا مشجعين برشلونة مسكتوش ودوروا ورا الخبر عشان يكتشفوا إن ده كان في موسم 2017 مش نفس موسم تيشيرت 2016، والسبب في إنه لابس تيشيرت قديم إن ده طبيعي في أعمار السنية الصغيرة، وإن البدلاء أوقات ما بيكونش متوفر ليهم تيشيرت الموسم الجديد. وفي مشجعين كمان اتريقوا على الخبر وجابوا صور ريكاردو وهو بيدرب ميسي، وقال لك الأمين هو صغير كان بيتفرج على ميسي. لامين يامال يلعب جناح أيمن في نادي برشلونة، شارك في 37 مباراة، سجل 5 أهداف وصنع 5. فريق برشلونة محظوظ بهذا اللاعب، لعب مع منتخب أسبانيا الأول وكان شايل الفريق كأنه لاعب ذو خبرة. تعال نشوف مشاركة لامين يامال مع منتخب أسبانيا في اليورو. توج منتخب أسبانيا باليورو بعد فوزه على منتخب إنجلترا 2-1. وحصل نجم وسط أسبانيا رودري على جائزة أفضل لاعب في البطولة بعد ما ساهم بقوة في تتويج الأسبان باللقب الرابع في تاريخها. وضع لامين يامال اسمه بجوار لاعيبة كرة القدم العالمية بعد مستواه اللي خطف الأنظار في البطولة. وساهم الأمين بشكل كبير في فوز الأسبان باللقب القاري بعد تمريراته الحاسمة وأهدافه اللي كان لها تأثير كبير في وصول منتخبه لمنصة التتويج والفوز بلقب اليورو. ورغم صغر سنه إلا إن الشاب الأسباني استطاع أن يخلد اسمه في بطولة اليورو بعد فوزه بجائزة أفضل لاعب شاب، وكمان كان أصغر هداف في تصفيات كأس الأمم الأوروبية وأصغر لاعب في اليورو، وهو صاحب أكثر تمريرات حاسمة في بطولة اليورو ب4 تمريرات، وسجل هدف في غاية الروعة أمام منتخب فرنسا. وتفوق يامال على الأسطورة البرازيلية بيليه كأصغر لاعب يشارك في بطولة دولية كبيرة وهي اليورو. وأسبانيا تستحق الفوز بالبطولة عن جدارة. فريق قوي منظم ممتع. هنشوف مواجهة قوية في الدوري الأسباني في السنين القادمة. هنشوف كلاسيكو قوي ما بين ريال مدريد وبرشلونة بسبب يامال في برشلونة ومبابي في ريال مدريد. إن شاء الله في السنين المقبلة يعطيكم الله طولة العمر. قبل ما انهي الفيديو ما تنساش يمين يامال انت حققت كل أحلامك في عمر صغير، بس ما تنساش في مصر توت عنخ آمون حكم بلد كاملة وهو عنده 9 سنين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.